اقسم بالله ما بحور عليكم وربنا يعلم. طبعا انا قاعد دلوقتي لقيت رساله جات لي من جارتي الامريكيه بتقول لي يا عم ميسو روح البوست اوفيس اللي هو البريد. بقول لها ليه؟ بتقول لي في هديه لسه واصله لك حالا موجوده دلوقتي في البوست اوفيس. قلت لها هديه بمناسبه ايه؟ بتقول لي الكريسماس. طبعا الكريسماس ناقص عليه 10 ايام. وقلت لها ماشي متشكر جدا. فاروح ايه اجيب الهديه والمفروض افتحها يعني ايه على يوم الكريسماس كده او قبلها بيوم، ماشي. لكن انا بيني وبينكم هفتح امها دلوقتي ونشوف بتاعت ايه دي، ماشي. فيلا بينا على البريد ونروح نشوف الهديه دي وهي ايه الهديه. يلا بينا. بسم الله بسم الله بسم الله. كل دي جوابات اهي يا جماعه الكرتونه اهي. هنروح البيت بقى ونفتحها نشوف ايه دي. يا اخي جات لي جوابات كتير قوي عشان بقالي فتره ما بروحش البريد، يعني حاجه غريبه. ما نشوف بقى جوابات كتير قوي قوي. وصلنا البيت بقى، تعالوا نفتح الهديه دي مع بعض. بسم الله. شوف ده ايه ده يا عم ده. بسم الله. ده ايه ده بقى؟ دول حاجتين. ادي حاجه اهي، واحده ايه علبه اهي، وهي دي ودي بتاع ايه معرفش ايه ده بقى. استنى يا عم نفتح حاجه حاجه، ماشي. بسم الله. ايه ده يا عم ميسو؟ ده ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ده ايه يا جماعه ده؟ ايه ده؟ لحاف. ادي يا عم مش هو لحاف. لحاف اسود يا نهار ابيض. دي شكلها كده بتغيظكم يا جماعه والله العظيم اسود. ادي يا عم ميس. بصوا وملايات طعم، ملايات اهي بتاعت المخدات. والحاف اسود. عشان ايه؟ انا عارف الست دي لاسعه على فكره. هي بتقول لك المصريين عمالين مش شامين جدا من الملايات السوداء، فعكنيت عليكم ايه جبت لكم لحاف اسود. والله حلو. طب ايه ده بقى؟ استنى كده. بسم الله. قسما بالله ما اعرف، قسما بالله ما اعرف. طبعا هي هتتضايق ان انا فتحت الهديه قبل الكريسماس. لكن احنا استنى بقى. بسم الله. ايه ده بقى؟ ايه ده بقى؟ ده لون ايه ده بقى؟ اهو. وطقم تاني برضك اهو ملايات. اهو طقم تاني اهو. بسم الله. ده ايه ده؟ لحاف برضك، لحاف صح؟ كده نشيل البتاع ده وبعدين بقى. طب الحاجه دي تعمل كام يا جماعه؟ مش هينفع كده، هنجيب لها هديه كده. ايه ده؟ مخد. ايه يا عم يوسف المخد؟ بص اهو مخد. يا سلام يا عم ميزو. انا مش عارف بقى يا جماعه، مش عارف بقى ايه اللي بيحصل. متشكر جدا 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 يا جارتي يا امريكيه. والله العظيم انا عارف هي قالت ايه يا عم ده. هم مش شامين ليه من اللون الاسود؟ لان انا سالتها قبل كده تقول لي الاسود حلو والاخضر وكده يعني والكحلي. ما انا قلت لها ان المصريين بيتشائموا من اللون الاسود. يلا هنجيب لها هديه بقى عشان الكريسماس. يلا هنتدبس فيه مش عارف. ايه دي يا عم ميسو بحبكم، سلام عليكم.